פה סוף הדרך, פה זה מה שנקרא סביוני חברון. מה? הארמון של דוד המלך. אוויר, עצי זית, עצי פרי. הנוף של כל חברון. הכי טוב. והערבים פה לא עושים בעיה? אם עושים, אז אנחנו... להפך, זה האתגר. אנחנו לא הגענו לגן עדן. יש עבודה, צריך לעבוד. ויש שתי חלונות פונים לצד ההוא של העיר, רואים את כל העיר חברון, אז שכנה שלי קוראת לזה חלונות מוטיבציה. אנחנו מסתכלים, פותחים בבוקר את החלון, רואים מה עוד יש לעשות. למה כל עוד אנחנו רק פה ולא שם, אז... זה יהודים או ערבים? הבית הזה, בית של ערבים בינתיים, ויש פה עוד בית שהיה של ערבים והיום הוא יהודי. אז עם הזמן התייהד. כולים אין דבר חי על מיר! בני שסקר את הדלת. תדחלי שינתי. מה תדחלי? תסגרי את הדלת. מה תדחלי? מה תדחלי? מה תדחלי? לשבת פה בכלום. יאללה אופי הביתה. היי! לשבת פה. תסגרי את הדלת. מה בדעת חולבי? לשאני את זה! שבים על המצלם. וואו! היי! יתסתי בשורקה! שישה בגילת על הסרום הלאה. שוב! שוב! אני לא שוב בגלל השורקה. אני מבין ערבית. שוב שוב תאמן! שרמי. זה אלף שחולה! זה אלף! זה אלף! זה אלף! שרמי! المستوطنين هذه كلها البيت كلها المستوطنين هون فيش احنا تقريبا هذا الشارع احنا بنعدي منه بس عشان المستوطنين بلطخوا من هون والجيش من هون يعني ما فيش احنا على اربع جهات محاصرين تقريبا لانه فيش اي محل نطلع فيه يا المستوطنين بلطخوا يا الجيش يعني بالعيد يعني قرايبنا بدخلوش يعني قبل سبع سنين تقريبا اجوا قرايبنا علينا كان في مستوطنين قاعدوا يطخوا عليهم حجار ويعني رفعوا عليهم الأسلحة كانوا هم يضربوهم بالأسلحة حتى يعني إحنا هون عايشين زي كنا بسجن يعني هذا ما كانش في شبك هون كان كله زي هيك بس درابزين وهيك لما يجي المستوطنين صاروا يطخوا حجار على البيت حطت لنا إياه السلطة يعني أنت أي فر كل الدار عندنا كلها عليها شبك إنه المستوطنين أي محل بيشوفوا فيش عليه شبك بتخلنا عليه هاي صار عشان محطوط الشبك يجيبوا مقص يوصلنا الشبك يعني هم بضربونا هيك بضربوا إحنا الولد الصغير إحنا ممنوع نلطخ حجر ممنوع يعني عندهم ينحبس أما إحنا بنمش نحبس إحنا مش عاملين إشي بس من نحبس بقى كلهم هدول شكاوي للشرطة عن المستوطنين كل ولد له شكوى كل هذول الساعة ولا إشي هذول في معابي كمية كبيرة اللي مقدمهم أبي هذه كلها شكاوى للشرطة على المستوطنين لو بدي أنا أشكي كل حاجة بتصير عندي بتم قاعد في الشرطة ما بشتغل أنا بيبقى روسينا في التغوط في يومان 80 يومان كمان 22 شنو أنا الشعب بيجي لي بعض أخشى من تسلمون هتكين فدي فدي شريف إيجا شريف والله اللي ممتوع إيجا شريف فدي خيال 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 الولد ده يطلع الولد هيو تحت مش عارف يطلع منهم وين اطيح الولد شريف الو الو كسفني ما شو بتعمل انا مش شايف شو بيعمل الولد تحت اجيب الولد شو عم بتصفي انت مش شايف شو بيعمل وين انت متصمم طب انت شوف الولد هلا كسفني الولد تحت بده يضرب فيه اجيب الولد على البيت شو مالك انت يلا بقول البيت
الولد تحت. روح البيت. طب نجيب اخي تحت يا عيد. نجيب الولد تحت. ايوه يلا روحي. طب نطلع اجيب الولد انا. يلا روحي البيت. طب جيب اخي تحت بروح على البيت. يلا. وين تمت سلمة؟ نو الو بجيب الولد من تحت. وين تمت سلمة؟ طب اسكر الكاميرا بجيب الولد من تحت. لا تكتبوا حبيبي يا رجل. هيك انا اصور انتم تحيلي. الليلة الولد تحت ايو تحت مش عارف يجي. طب اخي تحت نجيب الولد من تحت. الولد تحت وين بده يقعد؟ وين؟ ابو عيشة؟ ابو عيشة وشريف هيو تحت الولد اجيب الولد. يلا شو اسكت الولد تحت؟ شو كيف اسكت؟ كيف اسكت واخر تحت يجي عندي؟ شو اخليه تحت ينام بالشارع عشان هم يسكتوه؟ مش شايفه هو يلطخ حجاري من برخ مرزه بس عم يصح فيي انا. ايوه طب يلا تحجب الولد هيو تحت. شو اسكت انت؟ اني طب يلا روح جيبه. اني متبل بذا. طب يلا روح جيب الولد. اني متبل بذا. يا انت لما تسال اي ولد عن شغله بضل يقول لك المستوطنين بعدين يعني محل يعني رايحين عند دار سيدي مثلا ما بجيب الولد الى سيره المستوطن. شو عمل هذا المستوطن؟ شو ضرب؟ يعني ما دام واحد يروح ينبسط هذا الولد بقول لابن خاله ولا هذا بقول لهم شوفوا ابن المستوطن شو عمل فينا. يعني بروح يلعب لهم شوفوا شو عملوا فينا. يعني بنساش انه برضه عايش عند اليهود ليش يعني يقعد اللي يجيب سيرتهم قد ما هم يعني منقدين علينا بالعيشه وهذا اللي ضل يحكي في سيره المستوطنين.